بنات، اتذكر اول ما قعدت يم عيالي، انا والله العظيم كنت بيضة ما اعرف اطق، يعني امانه الله دا احكي مو فخر، بالعكس. بس امنا شو تسوي؟ اقروا، ادرسوا، لا تروحون يم الطباخ تحترقين، اقعدين اسكتن. من هذا الباب اللي انا رحت للعيال دتشه دبل، كل شيء ماكو. لازم اول سنة قعدت يمهم خوش. المهم، اول ما قعدت يم العيال، بوقتها عمتي متبلة الدجاجة ومخلصتها، يمكن مسولفتها لكم بس دائما اتذكرها كل ما اسوي الدجاج. متبلتها ومخلصتها وهاي، قالت هاي هسه اجي. خوش، راحت لجوارينهم، بس شو تسوين؟ هاي خليها بالتبسي وخليها بالفرن. خوش، وعلمتني منا الفرن ومنا، okay كله تمام. رحت ما ادري كنت اسوي فوق انا ابوش، جيت لقيت الدجاجة ماكو. افتح لقيت بزونه ساحلت. بس تخيل الموقف اللي بيجوجو، ما اقبله باعدائي. لقيت دجاجه، انا شلون تبعتها بالمطبخ؟ لان لقيت التتبيله صايرة خط كامل وعندهم طرفه.